السلام عليكم، مرحبا بكم في المطبخ الصحي مع نعيمة. اليوم غنقدم لكم واحد الصابلي كيجي رائع شكل ومذاق. كنسوقوه بربعة، كنديرو منه 4 ديال الشكيلات. تقدميه لضيافك بلا ما تحشميه، كيحمر الوجه. ندوزو دابا المقادير. غنحتاجو 500 غرام ديال الدقيق الممتاز، طبعا ديال الحلويات، واحد الخنيشه الفاني 8 غرام، نص خماره 8 غرام، نص خماره يعني 4 غرام، جوج بيضات، زلافه ديال الشلجلان مطحون ومغربل، واحد 250 غرام ديال الزبده مارغرين، شويه ديال الملحه، 125 غرام ديال حبيبات الشوكولات، 250 غرام ديال الجوز الكركاع، 250 غرام ديال اللوز، حك ديال نيستلي، كاس ديال سنيده وكاس ديال الزيت، زيت المائده طبعا العبار بكاس العنبه. ناخذ الزبده ديالنا نبداو نخدموها تتولي لنا بوماد، نضيفوا عليها سنيده ونخدموها تتولي لنا بوماد. في هذا الاثناء راني خديت الكاس ديال الحك ديال نيستلي ودرتو في الكوكوط يطيب حتى فات فوق منه الماء. ملي كتبدا تصفر الكوكوط كنحسبو نص ساعه وعاد كنحيدوه باش كيولي لنا في لون الكراميل وكيولي قاصح كراميليزي، كيولي كراميل. كنخدموا الزبده ديالنا مزيان، نضيفوا لها داك الخنيشه ديال الفاني، نضيفوا داك شويه ديال الملحه، نضيف داك شويه ديال الملحه باش الحلوه ديالنا كتجي بنينه وكتحيد داك البسوليات الحلوه وكتجي الحلوه ديالنا بنينه. بحال اللي كيعرفوا جميع السيدات الخميره كنخويوها على الدقيق باش كتجي لنا كتنسجم بسرعه مع المقادير الاخرى مع الزبده والبيض والزيت. نخدموا الزبده ديالنا، نضيفوا داك جوج بيضات، البيض ديالنا مغسول، دائما كنخدموا الزبده ديالنا ونضيفوا لها داك الزلافه ديال الشلشلان مغسول ومنقي ومطحون ومغربل. والصابله ديالنا راه كيجي رائع، ما كيتكسر ما كيتهرس ما كيتفتت ما والو، كيبقى رطب هشيش كيدوب في الفم وفي نفس الوقت كيكون صلب، يعني لا هزيتيه ولا ما يتفتت ما تخافي لا يتفتت لا والو. تهزيه وتحطيه وتستفيه كما بغيتي، ما كيتفتت ما كيتهرس ما والو. نجمعوا العجينه ديالنا، طبعا ما غاديش نعلكوها، غادي غير نجمعوها. ما تنساوش تشتركوا، ديروا اعجاب، تبارطاجيو باش يوصلكم كل جديد. القناه المطبخ الصحي مع نعيمه راها بكم وليكم. نجمعوا العجينه ديالنا بحال اللي قلت ما كنعلكوهاش، هي كنجمعوها. تشوفوا العجينه لينه، كنقسموا داك العجينه على 3 ديال الكرات، كناخذوا وحده بوحده وكنطلقوها فوق ورق المطبخ بابي كويسون. وكنبداو نطلقوها، ناخذوا الدلاك ديالنا والمطابع نجيبوهم نخدموا بهم. انا اختاريت هاد الشكيلات ديال هاد المطابع وانتم الشكل اللي بغيتو.
الفران ديالنا في هذه الاثناء راه دافي، انا شعلته راه دافي. كندخلوها الفران على درجه حراره 180، يعني كيكون معتدل، والحلوه ديالنا ما كتعطلش في الفران. هانتوما السمك ديال العجينه راه ماشي غليظه وماشي رقيقه بزاف. كناخذوا شويه الدقيق باش كنبداو نديرو فيه المطابع باش ما يلصقوناش على العجينه، لان بحال اللي قلت لكم العجينه لينه. الا قصحتوا العجينه غادي يجي الصبلي ديالكم قاصح. انا خدمتها وعاودت كنخدمها بهذه الطريقه، كيبقى الصبلي ديالنا هشيش لمده اطول. غنخدم معكم غير هاد الشكيلات باش تشوفوا. وانا في هاد الاثناء راني ديجا خدمت شي شويه الحلوه ديالي. غادي نرجع معكم ملي نكمل الحلوه ديالي. ها انا خدمت الحلوه ديالي وغادي نوضعها دابا في الفرن بحال اللي قلت لكم على درجه حراره 180 معتدله، وكيكون غير ذهبي، كيبقى غير ذهبي ما كيتحمرش. ها هي حلوتي معكم كتشوفوها راقيه وجميله وراها مذاق ومنظر. انا خليت هاد الحبات باش نخدمهم معكم باش تشوفوهم. طريقه الزين كتختلف من سيده الاخرى، كل وحده حسب الذوق. كندهنوا الوجه د الحلوه كيبقى بريون، كيبقى يعني لامع. كندير واحد الطبقه خفيفه فوق الحلوه. اللي بغات تخدم بيديها طبعا يدينا مغسولين تخدم بيديها اسهل. هاد الشكيل هذا خدمناه بالسمسم بالجلجلان. الجلجلان هذا ديال اللي كنزوقوا به طبعا منقي ومحمر. القليب الثاني غادي نذوقوا بحبيبه الشوكولات. وبحال اللي قلت طريقه الزين كتختلف من السيده الاخرى، كل وحده كتفنن في مطبخها بالطريقه اللي كتعجبها وتعجب وليداتها. حلوه رائعه. انا اللي كلها عندي كيسولني على المقادير وعلى الطريقه، وما كيشبعوش منها وما كتجيش حلوه. المذاق منسجم ديال نيستلي مع الجلجلان مع الشوكولات مع الجوز مع اللوز كيجي رائع. كندهنوا الوجه بطبقه بحال اللي قلت لكم خفيفه، كيخلي غير لمعان الحلوه. وكنوضعوا واحد الحبيبه ديال نيستلي هي اللي كتشد لنا داك حبه اللوز ولا حبه الجوز. هانتوما كتشوفوا شويه واحد الحبه هذيك شويه في الوسط في وسط داك الشكيه اللي على شكل لوزه، كنحطوا فوق منه لوزه كنزينوه بلوزه. اللوزه طبعا هي والكركاع ديالنا راه حنا دخلناهم الفران ساخن حتى شي شويه الكركاع تحيدات منه البروده، واللوز شي شويه ما تحمرش بزاف ولكن سخن مزيان، يعني باش ما كيبقاش خضر ما كيبقاش رطب. كتاكلي كتعضي في الحلوه داك اللوزه كتكون مقرمشه ما طيباش وما محمراش، ولكن في نفس الوقت كتجي مقرمشه. الصبلي ديالنا هشيش كيذوب في الفم بحال اللي قلت، وصل في نفس الوقت، يعني كتهزيه وتحطيه ما تخافي لا يتهرس لا يتفتت. الان دابا نخدموا هذاك المطبع اللي على شكل دائري، الحليوه اللي على شكل دائري. كنوضعوا داك الحبيبه بحال اللي قلت في الوسط اللي كتشد لنا داك الجوزه الكركاع كنقسموها على جوج وكنوضعوا كل نصف على حبه ديال الصابلي. وحتى بالنسبه للوز اللي ما كانش عندها اللوز كتير
الا بغات تقسم اللوز تحاول تجيبها ما تهرسهاش، تقسم اللوز على جوج وتوضع غير النص فوق كل حلوه. ما تنساوش تشتركوا وديروا اعجاب وتبارطاجيو باش يوصلكم كل جديد ديال المطبخ الصحي مع نعيمه. ومرحبا بكم، وتاكلوها بالصحه والراحه، كتجي رائعه منظر ومذاق بصحتكم.